شوف شوف، وحق الله الى النص ديال المغرب حيدوه في جوجل. ها هو، الصحراء المغربية فين هي؟ وتخيل معايا انت كتدخل باش تلقى الادس لخوتك المغاربة الصحراوه، في الاخر كتلقى بانه المغرب كامل ما كاينش اصلا في الخريطة ديال جوجل. كونتاكتيتهم ايميل، الا لقيتو راه غادي نسكرينيو ليكم دابا باش تشوفوه. قلت لهم اودي شنو كاين شنو كاين شنو كاين، زعما راه هادشي ما خدامش. الا قديتي حتى نتايا او لا انت انه تلوح لهم message او لا ايميل باش انه تقول لهم voilà راه النص ديال البلاد ما كايناش، ما حاضراش. يعني من انه جوجل انا بوحدي كنسبندي معاهم 1000 دولار يوميا اللي هي مليون مغربيه، كنعطيها ل Google Ads غير باش يطلقوا لي ال Ads، يعني كيربحوها معايا. في الاخر ما كنلقاش النص ديال المغرب اللي هي بلادي نيت، النص ديال تيزنيت ما كايناش. هاي حدها تيزنيت هنا اكلو لتحت ما كاينش. فين هي العيون، السماره، الداخله، بوجدور؟ فين هي اصلا الزاك؟ فين هي المدينة كاملة ديال الكركارات؟ صدمة كبيرة يا والقلب، يا كان déjà في حيرة قلبي، كان déjà في حيرة العمر سكنة.